مفيش حد تقريبا ما سمعش عن الزار، يا إما شاف زار حقيقي بنفسه يا إما سمع عنه في الأفلام والمسلسلات. بس عمرك سألت نفسك عن نشأة الزار أو الطقوس الغريبة اللي بتتعمل في حلقة الزار؟ هل فعلا الزار بيطرد الجن وبيتم من خلاله التواصل مع العالم الآخر؟ ما تنساش تدعمنا بالاشتراك في القناة وتفعل الجرس علشان توصلك كل فيديوهاتنا، وخليكم معنا. أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج الحاوي. لما نقول حلقة زار أول حاجة بتيجي في بالنا هي الطقوس الغريبة والدق على الطبول والدفوف بصوت عالي جدا، والرقصات الغريبة والكلمات اللي محدش يعرف معناها، والحيوانات اللي بتتذبح. بس إيه بقى معنى كلمة زار؟ الحقيقة إن في اختلاف في معنى كلمة زار. الباحثين اختلفوا في أصل كلمة زار. في فريق قال إن أصلها هو كلمة زيارة، والمقصود طبعا زيارة من الجن، وفريق تاني قال إن الكلمة دي أصلها اللغة الأمهرية مش عربية خالص، والكلمة الأصلية بتاعتها جار من لغة أهل الحبشة اللي معناها الروح الشريرة. حتى إن في اختلاف في معرفة أصل الزار ومكان نشأته. برضو الناس اختلفت في أصل ومنشأ الزار. في ناس قالت إن أصل الزار هو الحبشة لأنه بيتعمل هناك كتير جدا وبصفة مستمرة، وفريق تاني قال إن الزار ده طقس أصله فرعوني، لكن اتفقوا إن الزار أصله المنطقة العربية، علشان كتير جدا من العلماء والرحالة كتبوا إنهم شافوا حلقات زار أثناء مرورهم في المنطقة العربية. الناس بقى اللي بتعمل الزار، مش قصدي الناس اللي هي بتبقى ممسوسة أو عايزة تتعالج وغيره، الناس القائمين على الزار بيقولوا إن الزار ده بيتعمل لطرد الأرواح الشريرة اللي بتمس المريض، الجن يعني. بيقولوا إن الزار بيطرد الجن وبيشفي من الأمراض اللي بتسببها الأرواح الشريرة أو الجن. مش بس كده، ده كمان بيعالج حالات مرضية كتير زي الاكتئاب والصرع وحالات جسدية كتير. الزار 3 أنواع، كل نوع ليه طقوس خاصة بيه. أول نوع الزار الأسبوعي. الزار الأسبوعي ده بيتعمل كمحاولة لاسترضاء نوع من الجن وإظهار الاحترام ليه، واللي بيحضروا النوع ده بيكونوا من الجماعة المهووسين بالزار وما يقدروش يعدوا أسبوع واحد إلا لما يحضروه. حتى في بعض الأحيان بيوصل بيهم التفكير إنهم ما يقدروش يعيشوا إلا إذا حضروا الزار ده. النوع التاني اسمه الحفل الكبير. الحفل الكبير بيتم فيه كل الطقوس بتاعة الزار، زي الدق على الطبول أو الدفوف بصوت عالي، والترانيم والأناشيد والرقص الغريب والكلمات الغير مفهومة وتقديم القرابين للجن. وبيقولوا إن النوع ده بيتعمل لطرد الجن من المريض. النوع الثالث اسمه حفل الحول. حفل الحول أو الحفل السنوي ده بيتعمل تقريبا كل سنة في شهر رجب، علشان في شهر رمضان بتقف كل ممارسات الزار. قبل ما نسيب النقطة المهمة دي، خليني أفكرك بمعلومة أنت نفسك تعرفها. مرضة الشياطين والجن بيتسلسلوا في رمضان، علشان كده الزار مالوش أي 30 لازمة في رمضان، لأنهم ما يقدروش يحضروا الجن. علشان لو تفتكر اتكلمنا قبل كده وقلنا إن في نوع معين من الجن علشان يتحضر بيبقى ليه طقوس خاصة، زي الدق على الطبول بصوت عالي والرقصات الغريبة وتقديم القرابين. وده يوضح لنا حقيقة الزار وإن هو حلقة لتحضير الجن والكسب من وراه. وهشرح لك الكلام ده كله تاني، بس تعالى أقول لك على أنواع الزار. الزار أنواعه كتير، في زار صعيدي وزار سوداني وزار مصري، وفي نوع غريب كده اسمه زار أبو الغيط، وكان في نوع قديم جدا اسمه زار رنجي بس اختفى لما الأنواع الجديدة ظهرت. الزار السوداني أهم حاجة بتميزه الطنبورة، علشان كده بيسموه زار الطنبورة. الزار الصعيدي القائمين عليه كلهم من النساء ما عدا العازفين، الجماعة اللي بيدقوا على الطبول والدفوف بيكونوا من الرجال. في زار أبو الغيط بقى بيقولوا إن بيتم التواصل مع روح أولياء الله الصالحين وإنشاد القصائد، والقائمين عليه بيكونوا رجالة. برضو قبل ما نسيب النقطة المهمة دي، خليني أفكرك بالكلام اللي قلناه قبل كده. مفيش حاجة اسمها التواصل مع روح شخص ميت. كل اللي السحرة بتحاول تعمله
إنها تتواصل مع قرين الشخص اللي مات، لأن القرين بيبقى ملازم للإنسان طول فترة حياته ويعرف كل أسراره. حلقة الزار بقى هي عبارة عن معاهدة صلح بتحصل بين الشخص المريض والجن أو الأرواح الشريرة حسب اعتقادهم، والوسيط بيكون في الغالب واحدة ست اسمها الكودية، وهي اللي بتدير حلقة الزار. وبيعملوا طقوس المفروض ان هي طقوس وثنية قديمة علشان يتواصلوا مع الأسياد في محاولة منهم انهم يساعدوهم في رفع البلاء عن المريض. القائمين او اعضاء حلقة الزار كتير جدا، اهمهم الكودية. كودية الزار دي بتقول ان بيبقى عندها القدرة انها تشوف الجن وتتواصل معاه، وبتقول انها ورثت المهنة دي عن امها وبرضه هتورثها لبنتها. الكودية بقى بيبقى ليها مساعدين اسمهم العرائس، وممكن يكون كودية الزار راجل بس بتبقى حالات قليلة. تنصيب الكودية الجديدة او الجديد يعني بيتعمل باحتفال خاص اسمه احتفال ربط الحزام، يعني ما بيتمش بشكل عشوائي. والشخص اللي عايز يبقى الكودية لازم يعدي على مجموعة من الاختبارات. بيبدأ بإنشاد شوية أغاني وأناشيد علشان يسترضى الجن، ولما الكودية القديمة تتأكد إن كل حاجة ماشية تمام بتربط حزام على وسط الكودية الجديدة، وبكده يبقى الكودية الجديدة جاهزة وتقدر تأدي كل المهام المطلوبة منها. والأرواح بقى أو الأسياد دول بيطلبوا القرابين من الكودية اللي هي بتبدأ من أول حمامة وبتوصل لحد الجمل، والكودية هي اللي بتحدد مواعيد الزار. الكودية زي ما قلنا بيبقى ليها مساعدين بيسموهم العرائس، وفي ناس تانية بتسميهم الأودية، والأودية دي هي المساعد الأساسي للكودية، وبتبقى حافظة كل الأغاني والأناشيد اللي بتتقال في حلقة الزار. حتى إن الأودية ممكن تعمل كل طقوس الزار مكان الكودية، بس الفرق الوحيد بينهم إن الأودية ما بتقدرش تشوف الجن. في شخصية بقى اسمها السونجوك أو السونجو، وده بيبقى موجود في الزار السوداني زيه زي العرايس كده، ما بيقدرش يشوف الجن أو الأسياد. الدقاقين موجودين في حلقة الزار، مهمتهم الضرب على الطبول بعصيان من الحديد بقوة عالية جدا لدرجة إن الطبول دي ممكن تنفجر. بس أغرب شخصية في حلقة الزار بقى اسمها الستري. الستري ده هو شخص بيعزف على آلة موسيقية غريبة جدا بطريقة معينة تخليها تصدر مجموعة من النغمات. الآلة دي عبارة عن حوافر الماعز مربوطة على حزام من الجلد التخين. بيلبسوا الستر ده وبيفضل يرقص رقصات غريبة كده علشان يعمل نغمات حلقة الزار. وفي طبعا رجل الطنبورة اللي هو بيعزف على الطنبورة بس في الزار السوداني. الجن والأسياد بقى في ثقافة الزار. في ثقافة الزار الجن هو الروح الشريرة اللي لما بتغضب على الإنسان بتهلكه وبتسبب له أمراض كتير، أو مثلا تأخر الإنجاب أو تأخر الزواج. أما بقى الأسياد فالتعامل معاهم أسهل بكتير من التعامل مع الجن. كل اللي بيعملوه إن هم بيقدموا لهم القرابين، والأسياد تساعدهم في معالجة المريض أو المريضة. داخل حلقة الزار بقى، في حلقة الزار بتسمع مجموعة من الأناشيد والكلام الغير مفهوم زي شيخ محضر يا شيخ محضر وغيره من الأغاني الغير مفهومة. وفجأة يبدأ المريض يصاب بحالة من التشنج، ويبدأ المريض أو المريضة يتكلم بصوت تاني غير صوته، ويبدأ يطلب طلبات كل اللي في الزار بيجروا ينفذوها بسرعة، زي ملابس بألوان معينة وذهب والقرابين. طبعا كل ده بيبقى قرابين للأسياد أو الجن. بعد كده بيتم ذبح الحيوانات ورش الدم بتاعها على جسد المريض وهدومه ووشه بشكل مفاجئ، وأحيانا بيشرب المريض دم الحيوانات دي، لكن طبعا بيبقى بدون وعي منه. ولما يفوق ويبدأ يستوعب اللي حصل بيصرخ وبيجيله انهيار عصبي وبيغمى عليه. وبعد كده القائمين على الزار بيولعوا الشموع ويطبخوا الحيوانات اللي ذبحوها دي ويبدأوا ياكلوا. إحدى العاملات في الزار بتقول إن الأناشيد والأغاني والترانيم الغريبة دي والرقص على أنغامها بيفضل مستمر لحد ما المريض يغمى عليه، وبعد كده تبدأ الكودية تطلب من الجن أو الشياطين إنهم يخرجوا من جسد المريض. وبتقول إن المريض بيفضل بالهدوم اللي عليها الدم دي 7 أيام كاملة، وبيكون في مكان منعزل عن الناس إلا الشخص اللي بيقدم له الأكل. وحتى الشخص اللي بيقدم له الأكل ده ما ينفعش يحتك بيه بأي شكل من الأشكال. وبعد ال7 أيام بيقولوا إن المريض ممكن يرجع لحياته الطبيعية. الدراسات العلمية
أثبتت إن الأمراض النفسية اللي الزار بيعالج منها هي أصلا مشاكل عادية، والزار مالوش أي دخل في علاجها. بالعكس، ده الضغط العصبي اللي بيحصل على المريض في حلقات الزار ده بيسبب له مشاكل أكتر. أنواع الأسياد بقى اللي الزار بيتعامل معاهم، القائمين على الزار بيقولوا إن الأسياد عبارة عن عائلات وأسر متقسمين لمجموعات، زي مثلا المجموعة السودانية، المجموعة الحبشية، المجموعة المغربية، المجموعة الإسلامية أو القبطية، ومنهم برضو الروح الأثيوبية وسيدة البحر اللي هي حورية البحر، نص امرأة وديل سمكة، وأبو الروائح اللي فيه مجموعة من العطور والبخور مخصوصين علشان. المهم بقى في شخص بيحكي تجربته مع الزار أو تجربة والدته بمعنى أصح، وبيقول إن من وهو طفل لحد ما عدت 30 سنة بيشوف الزار بيتعمل في بيت أسرته، لأن والدته كانت بتمر بنوع من أنواع المس وكانت بتلجأ للزار، وطبعا ما كانش بيجيب نتيجة. وكالعادة كل حلقة زار الأسياد بتطلب الملابس والذهب والقرابين، ولو في مرة الطلبات دي ما توفرتش فورا بيشوف بعينيه والدته وهي داخلة في نوبة تشنجات وبتصاب بالشلل، وما بترجعش لحالتها الطبيعية إلا بعد توفير كل الطلبات بتاعة الأسياد. طبعا حلقات الزار بتتعمل بطقوس خاصة وفلوس كتير جدا، وده اللي خلى والده في يوم من الأيام يقرر إنه مش هيدفع فلوس تاني لجلسات الزار دي، وده اللي خلى والدته تغضب منه جدا. وبمجرد إنه نام اليوم ده صحي تاني يوم وراح جاب الفلوس بتاعة الزار بنفسه، كأنه حصل له نوع من المس، وكان مصاب بحالة من الرعب، وواضح إنه شاف أحلام غريبة وكوابيس، ومرضيش يقول أي تفاصيل تانية. وبيقول إنه شاف بعينيه تصرفات غريبة جدا من والدته، يعني لما كانت بتبقى في جلسات الزار أو في اتصال مع الأسياد كانت بتتكلم بصوت غير صوتها، وبتقدر تجاوب على أي سؤال. يعني مرة والده عمل لها اختبار وخد المفتاح بتاع البيت وخباه وسألها على مكانه، قالت على مكانه بالظبط. ومرة اتكلمت معاه بالإنجليزي بطلاقة شديدة جدا مع إنها أمية ما بتعرفش تقرأ ولا تكتب ولا حتى قربت في حياتها من المدارس. بس أغرب حاجة لما شاف مرة في جلسة من جلسات الزار راجل مرمي على الأرض وبطنه بتتنفخ وبتعلى بطريقة غريبة جدا، لدرجة انه كان متأكد ان بطنه دي هتنفجر، لكن رجعت تاني طبيعية. علشان كده هو نفسه بقى عنده اقتناع ان جلسات الزار دي هي عبارة عن تلبس من الجن، وده اللي احنا قلناه قبل كده لما قلنا ان في نوع من الجن بيتم تحضيره على انغام الطبول والرقص والقرابين والاناشيد، والكلمات الغريبة اللي بيقولوها دي بتبقى عبارة عن عزائم لاستحضار الجن. بيجي الجن يلبس الشخص اللي هم عاملين له الزار ده ويبدأ انه يتكلم وهم يكسبوا من وراه، يعني الجن يطلب الذهب والملابس والقرابين وهم اللي بياخدوا الذهب والملابس، والقرابين بيقدموها للجن. ودي كانت حلقتنا النهاردة عن الزار. لو عجبتك الحلقة لايك وشير وقول لنا رأيك في الكومنتات، وما تنساش تعمل سبسكرايب علشان تشوف الحلقات اللي فاتت والحلقات الجاية. استنونا.